نقدم لكم من شركة نسر الشرقي لماكينات التعبئة والتغليف ماكينة لحام الأكياس بدواسة القدم للحام جميع أنواع الأكياس. المكنة اللي بنقدمها لحضراتكم النهاردة سهلة وبسيطة، بتلحم جميع أنواع وخامات الأكياس، أكياس البولي أمايت، أكياس الليمينيشن، أكياس السلوفان، أكياس الألمونيوم، أكياس الميكس ضب. بتلحم معايا جميع أنواع الأكياس. مكنة نص أوتوماتيك تشتغل بدواسة قدم. زي ما احنا شايفين حجم الماكينة صغير مش كبير، تشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. بنقدم لحضراتكم النهاردة تجربة عملية على أكياس بولي أمايت شفافة مقدمة لكم من شركة نسر الشرقي لماكينات التعبئة والتغليف. نيجي لشرح الماكينة بتاعتنا. ماكينة سهلة وبسيطة. عندي ده زرار الباور اون اوف، ودي لمبة بيان للباور، دي لمبة بيان للسخانات. التايمر ده او المؤشر ده اللي بظبط منه درجة حرارة اللحام او وقت اللحام. ده فيوز لحماية الدايرة الكهربائية للماكينة من شدة التيار الكهربائي. ادي عندي دواسة الماكينة. عندي الحامل ده اللي بحط عليه الاكياس اثناء عملية اللحام، بظبط عليه الكيس بتاعي، وممكن اعليه او اقصره من خلال الرجلاج ده، وطبعا ده حسب طول او مقاس الكيس اللي انا بلحمه. عندي مسطرة اللحام بعرض 60 سنتي، يعني معايا عرض اكياس لحد 60 سنتي، عليها تفلون حراري لضمان جودة اللحام، وعندي ده سيليكون حراري عشان يقوم بعملية تطبيع للحام مع التفلون. طبعا الماكينة بتشتغل بالنظام اللحظي. أثناء الدوسة على دواسة القدم بيبتدي السويتش يشتغل ويبتدي الوقت يعد حسب الوقت اللي أنا ظبطه. برضو الماكينة بتلحم معايا لحامين الكيس، بمعنى بتعمل كيس متعدد الأغراض زي الكيس ده بالظبط. ادي عندي كيس واحد حاطط فيه مكرونة وحاطط فيه لب أبيض. حطيت المكرونة ولحمت اللحام، بعد كده حطيت اللب ولحمت اللحام التاني. زي ما احنا شايفين ادي شكل الكيس معايا. هنبتدي نقوم بالتجربة على الماكينة. كده احنا حاطين الاكياس بتاعتي، كيس مكرونة وكيس حبوب شوفان. هبتدي ادوس على الدواسة. هنلاحظ اللمبة الحمراء ان هي هتشتغل وتفصل بعد عملية اللحام بالشكل ده، وده اللي بيأكد لي ان المكنة بتلحم لحام لحظي زي ما قلنا بالوقت. ادي شكل اللحام بعد ما تمت عملية اللحام. ادي شكل الكيس، وادي الكيس التاني. ماكينة لحام الأكياس بدواسة قدم مقدمة لكم من شركة نسر الشرقي لماكينات التعبئة والتغليف، فرع مدينة نصر، تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر. شرح حسن مصطفى.